متنوعة بهذه الأسباب جميعها هي التي تؤدي إلى احتلال الشرق الأوسط والتوغل ضمن منطقة الشرق الأوسط الاستراتيجية والطبيعية من كل الجوانب الموجودة ضمن الشرق الأوسط. طبعا هلا بدنا نرجع لموضوع الأوسط. تقدر تقول لنا شيء؟ جبال زاغروس وطورس. نعم. زاغروس، طوروس، الجبال الساحلية، الجبال الساحلية، أنواع عديدة من البحوريات، حمضيات، يعني أعداد كثيرة هائلة. في السبب اللي أنا أريد أضيفه يعني هو كان حرب وكان هدف وكان سبب رئيسي لاستهداف الشرق الأوسط هو السيطرة على العقول والأدمغة. فهذا كمان كان سياسة وحرب انتهجوها جميع الدول الاستعمارية ليسيطروا على الشرق الأوسط. هاي واحد. السبب الثاني تفكيك الدول لتسهيل السيطرة عليها، كمان هذا كان سبب رئيسي من أسباب السيطرة على واحتلال الشرق الأوسط. ضرورية في الاحتلال أو استغلال مقدراتها والسيطرة عليها. نعم. في الشرق الأوسط تفضل. طبعا تأتي أهمية الشرق الأوسط كمان إضافة ما تقدم به العلماء الروافد المائية. الوجود بين العام وما ننسى طريق الحرير. طريق الحرير اللي كان هو أعظم طريق ولا زال آثاره موجودة ونتائجه موجودة لا زالت في كل العالم. من قبل مين؟ وهاي القدس فلسطين بالتالي حتى جعلوها ايش؟ دولية بالأخير، وهذا يبقى صراع والآن يتجدد. إذا الموقع الجغرافي الاستراتيجي هو كردستان. الأكراد قسمت بين 4 دول في قضايا عديدة عندها حل، والحل مو بالأمر السهل، ولو يريد مجلس الأمن أو الأمم المتحدة حضر من الرفاق. خلود عبدو منسقية مجلس جنيا كونغرس اسلاما ديمقراطي الباكور وروشلاتي سوريا. ايرو مجلس بپرورداك 15 روجا پرورده وکریه جنه سبی حتی دوی نیرو ما تبلیوی ائمه خطباء مکرنه هندامی مجلس كونغرس اسلاما ديمقراطي مجلس دینی آل حسکه آولی دورا 45 كسي تبليبي پروردهویه مجاری پرورده سر 15 روجا تطرف اسباب سوداوي نتائج وتاثيرها سر مجتمع علم جينيولوجيا علم زانستا جني جو تعصبات جنسوية جيانا هفبش أبجي مجار پرورده دبو سر ميثاق كونغرسدار راستيا سروكاتي ديساجي سر رخن دانين تاريخ ديروكا الشرق الأوسط أوجي سر مجاري درو جابو مصطلحات أوجي روجت ما هبو ديروكا جني وتاريخ شورش روج أبا أوجي درست بود بينا پرورده وقت مقود پرورده ما بازر وجبو أوج بو روجا جيهاني استنديا سر جني إيرو روج أم دخوازن جوهر أسلام راست جوهر أسلام حقيقي أم درخن جو أو تفاسير جو بزانبون هاتن كرن سر جبوتون دي سر جني بكن بالزواج 8 بتشوك دجني سي جني بكشنا بناوي شرفي جو سر جني تكرن ما تخص أم في فان مجاركش هاجي أم فان جي شروفا بكن أم نرينا راست نرينا حقيقي جوهري أم درخن مناقشاتي ما قلكي جرنبون قمسوني ماشي قلكي جرنبون سوداوان جي قرت وماجي قرت پرورده بداوي بو أم هدفو أرمانجا ما كمجلس جن يا كونغرس اسلاما ديمقراطي وقت مديسا أقول أزاي ديسا جيبيجم إنه تندي سرجني بنابي أولي تيكرن أم في تندي بسكنين أم في تندي مهمبري وي بسكنين أم فان تفاصيل جوهاتن جو تفسير كرن جوري ذهنيات ذكوري جوري سلطة جوري تشن شخصي أم في تشتي بسكنين أم تفاصيل راست أم درخن هولي جو جفاك في ديجي بقري جو أم خطباء وقت بحثا خطبي خد بكن روجا إني ديكو قال لك تبلي قال لك ناس
قلكي خلق مروف يعني تبري في خطبه دبن ام تخوازن فان نجارا كوبين سر زمان جو افتشتاياجي دركه جو جواك اسلام راست نازبك اسلام شوخا دجمني مروفاتي ودجمني انسانيتي يعني شاغق والحماء عليا بلا كرن حماء اسطا شاغق وليجي استهداف كرن يعني يرو عم دبينن تنديا غورسر جني بنافي مسلماتي تي كرن بنافي ديني مسيحي تي كرن بنافي ديني يهودي وقت بحثوان ولا بكن اساسي ديني يهودي دايكاز النبي موسى ابو اساسي ديني يهودي وقت خواوي باريس يعني هبجينا فرعون وقت نبي موسى قرت ويخدي كر اساسي وي جنبو اساسي ديني مسيحي مريم العذراء ابو اساسي ديني مسلماتي خديجه وعائشه وفاطمه ابو ام تخوازن افان جيني ديروكي جوجين نقول كي باندورا وان بتاثير وان سر ولا هبو ام جيانا وان نقاش لكن ام جيانا وان بخوين ام جيانا وان سودي بكرن جو ام بهمبري تندي بسكرن همبري عنف بسكرن حمرنجي وحما اصطيبي وقت ام دبيجين زواجها 8 بتشوف قال لك جفاك دبيجين بيتشما بس حضرت بخبر عائشه ب 8 بتشوف ويقرت يعني ام وقت ام ريكولين لكن ام بحث لكن انه عمري عايشه زيدي حجه الصليب يعني انه معقول ام بيخنبري خدي محمد عليه الصلاه والسلام بيخنبري اخلاقي بيخنبري شاندي بيخنبري انسانيتي بيخنبري مروفاتي جو كنجك بتشوف ويبينج جو تشكي نباش يعني فان دجي في تشتينا دجي زواجه جو جنتي بيش كناندن زواجه دجني وسيجني وتشارجني جو تشقيسي ظلم وكولا سرجنيتي كرن حتى زاروك وقتها الهدود نرن وقت زاروكي هويه نو زخوه وبرا الهدود نرن ام تخوازن شاري فان بويري ايجو جواكي جهاف دقري جواكي جو دفككين يعني دوري هفدخ جواكي دوشينه ام دجي في تشتينا ام دجي جو جواكا ما هشبه ام تخوازن جواك كسر راس جواك خرد جواك بي منقهوي يعني اساسي وي خرد به هفكرتن بحس كرم وكهبيب ظلم تنديتي تنبه اشقا ام دبيجي او حملامه جو رابوي بنابي كونغراستار ام جي ام هندامي كونغراستار بن فلسفه جيانا ازاتي قبل باريزن محمد علي الرئاسه المشتركه لمؤتمر الاسلام الديمقراطي مجلس الحسكه. اليوم تقام عندنا دوره في مؤتمر الاسلام الديمقراطي مجلس الحسكه، والذي يقيم هذه الدوره ويشرف عليها هو مجلس المراه في مؤتمر الاسلام الديمقراطي. هذه الدوره مدتها 15 يوما. جميع المدرسين في هذه الدوره هم من المراه، والحضور هم مشترك من المرأة هندام المجلس الديني ومجلس المرأة بالإضافة إلى الأئمة والخطباء. وتوقيتها يبدأ من الساعة 9 صباحا وحتى الساعة 2 ظهرا. محاضرات تعطى قيمة في هذه الدورة، محاضرات عن التطرف، محاضرات عن تاريخ المرأة، محاضرات عن العائلة، محاضرات عن حقيقة القائد، عن الأسرة والعائلة، عن تاريخ الشرق الأوسط. فهذه المحاضرات جدا قيمة، وهناك تجاوب بين المدرس وبين المستمعين، ونكون على ثقة بأن أيضا المستمعين إلى هذه الدورة من الأئمة والخطباء هم على قدر عالي من الثقافة، من الوعي الديني، من الوعي العلمي، الأدبي، التاريخي. فالمدرس الذي يأتي كمان الكل يستفيد، المدرس كمان يعطي معلومات، واحنا كمان مستمعين ناخذ معلومات وكمان نعطي معلومات، وتصبح وكأن هناك جلسة حوارية، نقاش حواري. فمن المعلومات التي تناقش في هذه الدورة مثلا وضع المرأة عبر التاريخ وعبر الأديان وعبر وضعها الحالي. فالمرأة إذا جينا إلى واقع المرأة عبر التاريخ تعرضت إلى اضطهاد. في التاريخ السابق يعني كان المرأة إلها مكانة اجتماعية عالية، كانت هي الأم وهي المربية وهي الأخت وهي التي تعمل كل الأمور عليها، وكانت محترمة جدا. ولكن بعد تتالي الأمور تعرضت المرأة لاضطهادات. مثلا قبل الإسلام القرآن ذكر: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، يعني دفن المرأة وهي حية. وأيضا كان إذا مات الزوج والذي يلقي ثوبه عليها تصبح هذه المرأة ملك له. فلما جاء الإسلام حرر هذه المرأة من هذه الأمور، لا يجوز دفن هذه البنت. الإسلام أعطى لها حقوقها، أعطى لها حرياتها، لا يجوز العنف ضد المرأة. والنبي عليه الصلاة والسلام بآخر كلمة قال: أوصيكم بالنساء خيرا، النساء شقائق الرجال، ما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم. فهذه الدورة نناقش فيها الأمور، وضع المرأة
من الناحية التاريخية، من ناحية الأديان، الدين المسيحي حتى الدين اليهودي حتى الدين الإسلامي، ماذا أعطى الدين لهذه المرأة؟ ما هو وضع المرأة؟ فالنقاشات تتم على هذا الصعيد، وهناك جدا فائدة واستفادة من هذا الموضوع وهذه الدورة.